محمد؟ قتل محمد من خلال عصابات مأجورة قبضت ثمن محمد. بنفتح ثلاث ابواب، طا طا برصاص، اول طلقه بفخده، ثاني طلقه ببطنه، ثالث طلقه بظهره، رابع طلقه بظهره، وعم بيقاومون. بدهم يخطفوه. شو عم بيقول له؟ بدنا نعمل معك لقاء على الجزيره، لك لا تخاف، لك يا محمد لا تخاف. محمد عم بيقاوم، محمد اكل 6 طلقات بجسمه، ضل يقاومهم بسيارته البي ام وما قدروا ينزلوه من السياره، الى انه احدهم واسمه فلان حط المسدس براسه واطلق النار بجمجمته هون بالضبط الطلقه. قال له محمد، قال له خلص اتركوه قتلته. فالتفت محمد لما عرف حاله انه استسلم خلص، يعني بدا عزرائيل بده ياخذ روحه وشايف منزلته وين. فالتفت لسمير هيك قال له عامل لي كمين يا سمير، عامل لي كمين يا سمير. انتقل الى الحياة الاخرى. ليش؟ بس يا استاذ طوني قل لي شو السبب؟ محمد شو ارتكب غلط؟ محمد مين قتل؟ يجي يطلع يا اخي، انا مستعد اطلع معهم وبالتلفزيون وبالصحافه وكل شيء. مين قتل محمد؟ مين اذى محمد؟ محمد كان يقدم خدمات شتى. هالرواية اللي وصفتها اليوم مين خبرك اياها؟ الدولة.